اهلا بكم يا شباب، فيديو جديد من فيديوهاتنا لربح من الانترنت. فيديو النهارده بيتكلم عن موقع رائع جدا، موقع جبار. وصراحة في خلال الفترة اللي فاتت بدأ يثبت مصداقية وبدأ يثبت انه فعلا من عمالقة تعدين التي ار اكس. موقعنا النهارده هو موقع اكس او تي ار اكس. طبعا تابع معايا في الفيديو عشان نبدأ نشرح التفاصيل كلها. وما تنساش، انا اسلام العربي ودي قناتي فلوس اونلاين، دايما بنتكلم فيها عن الربح من الانترنت. ما تنساش تدعمنا باللايك، اشتراك في القناه عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. هتلاقي جرس الانذارات طبعا لازم تفعله، وتبدا تعمل شير. وما تنساش ان في مسابقه معايا هقولها في اخر الفيديو. يلا بينا نخش في التفاصيل. اهلا بكم يا شباب. موقعنا النهارده هو موقع جبار جدا لتعدين عمله التي ار اكس. موقع النهارده فعلا اثبت كفاءه واثبت مصداقيه في خلال الفتره اللي فاتت في التعامل مع العملاء بتوعه، لدرجه ان هم وصلوا لاكثر من مليون عميل في خلال الفتره اللي فاتت. الموقع بتاعنا بيدعم خطط وليه تفاصيل كتير هنبدأ نتكلم معاها في فيديو. ولكن خليني اتكلم معاكم ببساطة كده. الموقع بتاعنا ده انت ممكن تحقق منه ارباح ازاي؟ في ثلاث طرق للربح في الموقع. الطريقة الأولانية من خلال التعدين العادي خالص، انت بتبدأ تعمل ايداع وهو بيديك نسبة ارباح على المبلغ الايداع بتاعك. ودي كانت الطريقة الأولانية. طب ولنفترض ان انت ما انتش حابب تعمل ايداع او ما عندكش الامكانيه ان تعمل ايداع، فانت عادي ممكن تشترك في الموقع برضو وتبدا تكسب من خلال روابط الاحاله. تبدا تروج للموقع من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، عندك مدونه، الواتساب، فيسبوك، تليجرام. عندك موقع، عندك حتى قناه يوتيوب. فممكن تروج له، وبعد كده الناس اللي هتشترك تحتيك لو هي بدات تبدا تستعمل الموقع او تبدا تعدن عليه وتبدا تعمل فيه ايداعات، فساعتها انت هيجي لك نسبه كمان من ارباح بتاعتهم. طيب دي كانت الطريقة التانية. الطريقة التالتة بتاعتنا وهي طريقة الخطط الاستثمارية. الخطط الاستثمارية هي بكل بساطة انت بتبدأ تاخد التي ار اكس بتاعتك او عدد العملات اللي انت هتستثمر بيها وتبدأ تحطها في خطة. الخطة دي مثلا بتبقى 3 ايام او 5 ايام او اسبوع، وعلى حسب الخطة على حسب ما انت هتبدأ تحقق منها. وكل ده برضو هنشرحه في الفيديو. دي كانت مقدمة بسيطة كده للموقع بتاعنا. تعالى بقى نخش في ايه؟ في التفاصيل. ما تنساش اهم حاجه ان في مسابقه في اخر الفيديو، فكمل معايا الفيديو لغايه الاخر. ويلا بينا بقى من غير ما نرغي كتير نخش في التفاصيل. ورجعنا لكم تاني يا شباب، ودي واجهه الموقع. اول ما هتضغطوا على الرابط الموجود في الكومنت المثبت، اول ما تضغط على الرابط الموجود هتلاقي الواجهه بتاعتك بقت كده. طيب بكل بساطة الواجهة دي هتبقى عاملة ازاي؟ هنا على اليمين على النقطة الحمراء دي، هنا لو انت حابين تتواصل على التليجرام، وهتلاقي رابط التليجرام بتاعه موجود عندي في الوصف تحت. وهنا دي الانجليش اللي هو اللغة، حابب تغيرها للعربي او تخليها انجليزي زي ما انت عايز. وعلى الشمال هنا لوجن لو انت ليك حساب تبدأ تعمل دخول. طيب هنا بكل بساطة ازاي نسجل؟ ده الايميل بتاعك او رقم التليفون، سواء ده او ده ينفع. لوجن باسورد ده رقم الدخول بتاعك او الباسورد بتاع الدخول بتاعك، مش لازم الباسورد بتاع الايميل، ده باسورد الموقع بس. السكيورتي كود، وركزوا معايا يا شباب في ان السكيورتي كود ده رقم انت هتبدا تحطه دايما في الموقع لما تيجي تبدا تعمل اي سحوبات. فدايما السكيورتي كود ده ما ينفعش تنساه. الانفيتيشن كود هتلاقي هنا رقم الدعوه الخاص بيا، وهتقول له ان انت موافق على كل التفاصيل بتاعتنا وتبدا تعمل ريجستر اللي هو تسجيل. بعد كده نبدأ نعمل الدخول بتاعنا، وطبعا عشان انا عندي ايميل فانا هبدأ اعمل دخول وارجع لكم تاني. طب يا شباب، دي الواجهة الاساسية اللي هتلاقيها موجودة في الموقع. الموقع بيديك 800 تي ار اكس كهدية عشان تبدأ تعدن بيهم. هنا بيدي كل النوتيفيكيشن، اي تعديلات او اي حاجات بتحصل جديده الموقع بتلاقيها هنا. هنا من خلال الريتشارج انت بيعلمك ازاي تبدا تشحن، وانا هعرفكم دلوقتي ازاي نشحن ونسحب في اخر الفيديو. هنا برضو ان انت ممكن تبدا تسحب الفلوس بتاعتك، وطبعا على حسب الايداعات بتاعتك عامله ازاي. هنا التيم، وهنا بيجي يقول لك ده ليفل واحد وليفل اتنين وليفل تلاتة. ليفل واحد ده اللي بيسجل من الرابط بتاعك مباشر، وده بيبقى انت ليك عليه نسبة وهنبدأ نشرحها دلوقتي. ليفل اتنين اللي هو بيبدأ يشترك من ليفل واحد، وليفل تلاتة اللي بيبدأ يشترك من ليفل اتنين. فانت في خلال التلات ليفلات دول انت بتبدأ تحقق ارباح منهم او بتاخد بونص عليهم. اليو اس دي تي مايننج ده موقع هم لسه بادئين، موقع تاني كمان قلت لك عشان هو موقع جبار ورائع في تعدين التي ار اكس، بدأ يشتغل كمان في تعدين عملة اليو اس دي تي. ده التطبيق بتاعهم لو انت حابب تنزل التطبيق، وده الساين اوت اللي هو الخروج. طب هنا بيجي يقول لك ده البيز بتاعك ال 800، وهنا الكوميشن بتاعك انا لسه ما بداتش ناس تسجل من خلالي، والافيلابل في الحساب بتاعك حوالي زيرو عشان لسه ما عملناش ايداعات، هنعمل دلوقتي مع بعض. طيب هنا بيقول لك ده كميه الرقم الشمال اللي انت شايفه كتير قوي ده، ده الارباح بتاعت الناس اللي اشتركوا في الموقع. وهنا عدد الاعضاء معدي المليون ومية وشويه الف.
طيب هنا بيقول لك ان هم من اكبر الشركات لتعدين التي ار اكس، ودول الشركاء الرسميين بتاعتهم، ومنهم زي ما انت شايف بينانس. طيب ده كانت الواجهة الاساسية. طيب هنيجي لو انت شايف تحت هتلاقي فيه 5 حاجات تحت. هنيجي هنا لحاجة اسمها التريد. التريد ده كل يوم بيبدأ يعدل لك على نسبة الفلوس اللي موجودة عندك، ال 800 زائد فلوس الايداع اللي انت هتعملها. فهو دلوقتي عمل لي ال 800 عدل لي عليهم 32 بنسبة 4% كل يوم من الفلوس اللي موجودة عندي. كل اللي عليك ان انت كل يوم تيجي تعمل حاجة اسمها تشارج، فساعتها ال 32 تي ار اكس هيبدأوا موجودين هناك عندك في الحساب بتاعك. لو رجعنا الحساب بتاعي هنعمل ريفرش كده هنلاقي 832 بقوا موجودين في الحساب. طيب زي ما انت شايف هم موجودين في الحساب هنا. طيب يبقى انت كل المهم عندك ان انت تبقى تعمل تريد هنا. طب الموقع بتاعنا ايه الخطط بتاعته؟ وخلينا نبدأ نخش على الخطط الاستثمارية بالمرة قبل ما نبدأ نعمل ايداعات. الخطة الاستثمارية بتاعتنا ان انت تبدأ تحط فلوس بتاعتك في الموقع ده لمدة 3 ايام، والموقع بيديلك عوايد كل يوم بنسبة 1.3%. يعني ايه؟ يعني ببساطة كده لو دخلنا على الخطة الاولانية، دي خطة ال3 ايام. لو انا كتبت هنا بكل بساطة انا مثلا هعمل استثمار ب1000، فهنا ال1000 هيرجع لك كمان 3 ايام 1030 بالعوائد بتاعتهم. ده عشان هما بيبدأوا يشغلوا فلوس في التعدين بتاعتها، وبعد كده يبدأوا هما ياخدوا أرباحهم وأنت تبدأ تاخد أرباح الخاصة بك، وهكذا. طب تخيل أنت مثلا عملت ب100 ألف، تبدأ تاخد 3090 في خلال 3 أيام. ودي كانت الخطة الأولانية، خطة ال3 أيام. في عندنا كمان خطة ال15 يوم، ودي بعوائد 2 و11% يوميا. وهنا بيبدأ يقول لك المينيمم اكونت، المينيمم ان الاقل فلوس تبدأ تعمل لها ايداع واكتر فلوس. وهنا حلاوة الموقع ده ان اقل فلوس دايما في كل الخطط بتبقى ارقام عالية. في الموقع ده لا، الارقام بتاعته قليلة، اللي هو ممكن ب 100 ار اكس انت تبدأ تعمل خطة 15 يوم وتبدأ تحقق منها ارباح كويسة. او خطط طويلة الاجل زي ال 45 يوم وال 90 يوم وال 180 يوم. وال 180 يوم بيبدأ يديك 9 و73 على الفلوس بتاعتك. يعني انا لو حطيت في ال180 يوم دول 100 ألف، فساعتها انا هاخد رقم كبير قوي. الارقام دي كبير عليا. ساعتها انت هتاخد 1,851,000 لما تستثمروا معاهم لمدة 180 يوم. واللي هيجي يقول لي الموقع ده مش موثوق فيه او حاجة، هقول له والله هو لغاية وقتنا هذا هو بيدفع والموقع صادق. وطبعا ارجع واقول لك دايما الاستثمار هيرجع لمسؤوليتك الشخصية، وفي نفس الوقت دايما استثمر بكل الفلوس الزيادة اللي عندك. طيب ماي فاينانش يبقى بصراحة كده دي الفلوس اللي انت هتبدأ تدخلها ان بروجريس، يعني لسه شغالة في الخطط بتاعتها، او السيتلد اللي الخطط بتاعتها خلصت. وطبعا انا لسه ما بدأتش اعمل خطط، فكل الكلام ده عندي فاضي. طيب تعالى ناخد الرابط اللي بعده او الحاجة اللي بعدها، الا وهو رابط الاحالة. وده زي ما قلنا دي حاجة من الحاجات اللي انت هتبدأ تحقق ارباح منها من خلال الموقع ده، من خلال رابط الاحالة بتاعك. ده الانفيتيشن كود اللي موجود عندك ده، وفي نفس الوقت ده الرابط كامل لو انت حابب تروج له في وسائل التواصل زي ما قلنا، او جروبات التليجرام، جروبات الواتس، عندك صفحة فيسبوك، عندك اكونت ديسكورد، عندك حاجات كتير اوي انت ممكن من خلالها تروج لموقع زي ده. طيب خلينا نخش بقى في الشغل الكبير او الشغل الاهم. هنا نبدأ نخش على الماين، وده اغلب شغلنا هيكون هنا. هنا الريتشارج والويزدرو، هنا هتشحن ازاي وهنا هتسحب فلوسك ازاي، ودول هنقولهم دلوقتي. انما بس خلينا اخش معاك في الحته بتاعت الفي اي بي ليفل عشان دي اللي ناقصانا. الفي اي بي ليفل اللي هو ايه؟ انت لما تبدا تعمل ايداع بتخش في انه مرحله. المرحله الاولانيه اللي هو الفي اي بي 1 من 5 تي ار اكس، وده اقل حاجه انت ممكن تعمل بيها ايداع، لحوالي 39 339 الف تي ار اكس. من 5 تي ار اكس لحوالي 39 الف تي ار اكس. وده العائد بتاعك كل يوميا من التعدين 4%، والديلي ويزدرول اللي هتبدأ تسحبه حوالي 2.5% كل يوم تقدر تسحبه. طب الفي اي بي 2 هيبقى حوالي 40 ألف إلى ما لا نهاية. ساعتها انت هتبدأ توصل لحوالي 6% تعدين و3.5% تسحبهم. الفي اي بي 3 من حوالي 300 ألف. ساعتها انت هتبدأ تاخد 8%، والديلي ويزدرول هيبقى 5%. الفي اي بي 4 حوالي مليون، وده انت هتاخد حوالي من انكم بتاعك 10% تعدين و7% تقدر تسحبهم. الفي اي بي 5 حوالي 3 مليون، وده هتبدأ تاخد 12% وتبدأ تسحب حوالي 9.
والفي اي بي 6 ده 10 مليون، هتبدأ تاخد الانكم بتاعك 15%، وتبدأ تسحب حوالي 12%. وده طبعا للناس اللي حابة تستثمر بمبالغ عملاقة. طيب ده كان تعدينك انت لنفسك. طب كلمة حاجة اسمها ريبيت، ريبيت دي يعني ايه؟ يعني انت الناس اللي انت هتبدأ تدعيهم هتبدأ تاخد عمولة بتاعتهم قد ايه؟ هنا بيقول لك ان العمولة بتاعتك على الفي اي بي واحد، لو ليفل واحد ممكن توصل ل 20 تي ار اكس، لو ليفل اتنين هتوصل ل 10 تي ار اكس، لو ليفل تلاتة هتوصل ل 5 تي ار اكس. وهنا بيقول لك ان هو هيبدأ يديك على ليفل واحد حوالي 10% من ايداعاته كفلوس توصل لك في الكوميشن، في الحساب الكوميشن بتاعك. وبيديك حوالي كمان 10% من التعدين بتاعه يبدأ تكسبه في الموقع بتاعك او في الحساب بتاعك. يبقى انت كده عرفت في الفي اي بي واحد بس ده ليفل واحد، ليفل اتنين هكذا 10، وليفل تلاتة هكذا 5، وليفل اتنين بيديك 4% من الايداع اللي هو حاطه، واتنين في المية من الايداعات او من السحوبات بتاعته. وهنا برضو ليفل اتنين وتلاتة بيديك 5 و3% من التعدين بتاعه. وهكذا لو احنا وصلنا للفي اي بي 2 هيديك برضو نفس ال20 والعشرة والخمسة والعشرة والاربعة والاتنين والعشرة والخمسة والتلاتة. هكذا موجودة في كل التفاصيل بتاعة الفي اي بيهات كلها. طيب ده كان بالنسبة للإحالات، وبالنسبة للإيداع بتاعك هتبدأ تكسب منه ايه. ودي كانت نقطة مهمة جدا، في ناس بتسألني فيها كتير، فدي كان لازم نوضحها. طيب هنا التيم زي ما قلنا الناس اللي اشتركوا تحتيك. وهنا الفاينانشال ريكورد، هنا بيبدأ يقول لك انت بدأت تشتغل على الموقع بال 800 وعملت تعدين لحوالي 32، فبحسبك 838. هنا الترانسفير عشان خاطر تبقى انت فاهم، لما هنبدأ نحط الفلوس، الفلوس بتاعتنا هتنزل في الافيلابل اكونت، ساعتها احنا هنبدأ نحطها في البيزك اكونت، او انت ممكن كمان تاخدها من الكوميشن تبدأ تحطها في البيزك، من خلال ان انت تبدأ تحولها من الكوميشن للافيلابل من هنا. ودي هنبدأ نوريها لكم برضو بعد الايداع. ده كان كل الموقع بكل بساطة، عشان خاطر ابدأ ادخلكم في الحاجات الاساسية الا وهي الايداع والسحب. هنا هنبدأ نغير الباسورد، وهنا نغير السكيورتي باسورد. وهنا بس نسيت اقول لكم ان دي الوايت بيبر دي من خلالها هو الموقع بيبدأ يضمن لك ان هو شغال في الموضوع ده بقاله فترة طويلة جدا، وموقع موثوق ومصدر ثقة لغاية وقتنا هذا. هسيبك انت تقلب في الوايت بيبر براحتك، ودي هتلاقيها برضو موجودة في الوصف تحت الفيديو. وهنا الساين اوت ده الخروج. خلينا بقى نخش في الحاجات الاساسيه بتاعتنا الا وهي ريتشارج. انا دلوقتي عشان اسحب هعمل ايه؟ بكل بساطه هخش على كلمه ريتشارج، هلاقي فيه عنوان لمحفظه تي ار اكس، هاخدها كوبي واروح على بينانس، ابدا اعمل ايداع. طب انا على بينانس هبدا اخش على المحفظه، هبدا اقول له انا عايز اخش في السبوت، هبدا اقول له انا عايز اسحب من المحفظه، وهيقول لي انت عايز تسحب عمله ايه، هقول له مثلا التي ار اكس سند فايا كريبتو نتورك، وابدا اسيب الرابط بتاعها هنا. وهنا هبدا اقول له انا عايز اعمل ولنفترض 15، فانا مثلا هحط 16، فهنا هيوصلني 15 تي ار اكس، وهقول له ابدا اسحب. ساعتها هيجي يقول لي انا هبدا ادي فلوس للمحفظه دي، هقول له كونفيرم، وبكل بساطه هيجي يقول لي فعل الحاجات دي، وبعدين ابدا اعمل سبميت. ماشي يا شباب، دلوقتي جبنا رموز التفعيل ورحنا عاملين سبميت. ساعتها بيقول لي ان العمليه بتاعتنا نجحت وتم ايداع حوالي 16. وهنا الموضوع كله بياخد حوالي دقيقه او اقل من دقيقه كمان عشان خاطر الفلوس توصل للموقع. وما تنساش ان انت اول ما هنرجع، اول ما فلوس توصل للموقع لازم نضغط على زرار كونفيرم. طب يا شباب زي ما انتم شايفين دلوقتي قال لي كومبليتد، فخلاص انا دلوقتي خلاص عرفت ان هم وصلوا الموقع. هروح راجع تاني للموقع بتاعنا واقول له ريتشارج كومبليتد. فساعتها الموضوع ما بياخدش اقل من دقيقه، وبيبدا الموضوع يسمع جوه الموقع. فزي ما انتم شايفين انا 832 وحطيت ب 15، فتقريبا هبقى 847. وخلينا نعمل ريفرش ونشوف هما هياخد قد ايه لغايه ما يبدا يسمع في الموقع. طب يا شباب زي ما انتم شايفين ان الفلوس بتاعتنا وصلت في خلال اقل من 5 دقايق. قال لي هنا الافيلبل بتاعك 15 تي ار اكس، وقال لك ان انت بدات تعمل ايداع لزيرو. فطبعا الزيرو دي لا ما تفهموهاش غلط، هو الافيلبل 15 تير اكس. طب انا كده خلاص خلصت مهمتي؟ لا، الموقع ده مختلف عن بقيه المواقع، عشان كده بقول لكم هو موقع مميز. الا وهو انك هتروح تعمل، هتيجي عند خانه الماين اللي موجوده تحت على اليمين، وتيجي تعمل حاجه اسمها ترانسفير. يبقى كده انت هتبدا تحول الفلوس المتاحه ليك، تبدا تحولها
للبيزك اكاونت. ومن هنا برضو بنبدأ نحول الفلوس الكوميشن اللي هو نسبة الارباح بتاعتك من الاحالات، ممكن تحولها للبيزك اكاونت اللي هو تبدأ تعدن عليهم وتاخد منهم عمولة او تاخد منهم ارباح كل يوم. طب هنا هنيجي في الافيلابل وهضغط عليه وهقول له حوله للبيزك اكاونت، وهقول له انا عايز احول ال 15 كلهم. وهنا هتبدا تحط الباسورد اللي انا قلت لك عليه قبل كده. طيب بعد ما حطينا الباسورد هنبدا نعمل حاجه اسمها كونفيرم، فساعتها هيبدا يحوله لي للحساب الاساسي. طب يا شباب زي ما انتم شايفين ان الفلوس اتنقلت لغايه الحساب الاساسي. بكده هيبدا التعدين على الفلوس اللي انا عملت لها ايداع. الحساب بتاعنا زي ما انت شايف كده الديبوزيت بتاعنا اتحسب 15 والحساب بتاعنا بقى 847. طيب احنا كده اتعلمنا ازاي نشحن في الموقع، خلينا نتعلم كمان ازاي نبدأ نسحب من الموقع. زي ما انت شايف ان ال 15 تي ار اكس يبدأوا يدوني 38 من 100 تي ار اكس كل يوم. فانا دلوقتي هبدأ اقول له ان انا عايز ابدأ اسحب 0.38 يبقى 0 علامة 3.8، وهقول له ان انا مثلا هبدا احط الباسورد بتاعي وهبدا اجيب الايميل الادرس بتاعي. طب الادرس بتاعي هجيبه منين؟ بكل بساطه هروح البايننس، هرجع تاني ورا خالص عشان خاطر تبقوا متابعين معايا. هو هيفتح لي الواجهه دي، هجيب المحفظه او الوالت واجيب الترون وابدا اقول له انا عايز اعمل ايداع والتي ار سي 20، وابدا اقول له هنا كوبي. بكل بساطه هرجع هناك تاني وابدا احط الرابط ده هنا، وساعتها هبدا اكتب الباسورد اللي انا قلت لكم عليه في الاول مهم جدا، ونبدأ نعمل بعد كده كونفيرم. طيب بعد ما حطينا الباسورد هنبدأ نعمل كونفيرم، وبكل بساطة هيجي يقول لي الويزدرول سكسس، ان السحب بتاعنا بقى ناجح. نرجع نروح نشوف في البينانس بتاعنا هل السحب بتاعنا وصل ولا لا. السحب يا شباب بيبدأ ياخد من 3 دقايق ل 5 دقايق عشان تبقوا عارفين. زي ما انتم شايفين يا شباب دلوقتي ده اثبات السحب بتاع الموقع بتاعنا، ان انا بدأت اسحب منه حوالي 38 من 100 تي ار اكس، وان انت لو ضغطت عليه هيقول لك تم السحب كومبليتد وموجود عندك في الحساب بتاعك. فده اثبات السحب بتاعنا. وما تنسوش كمان يا شباب في السحب ان انت هنا من خلال البيزك اكاونت انت ممكن تغيره للكوميشن اكاونت وتبدا تعمل دون، ومن خلالها زي ما انت شايف ان الكوميشن اكاونت السحب بتاعك بيبقى غير محدود، ودي الفلوس اللي بتوصلك من خلال الاحالات بتاعتك. لما اي حد يشترك من خلالك او حد يعمل ايداعات من خلالك ساعتها بيوصلك نسبة عمولة مش بتتاخد منه، ولكن الموقع اللي بيديها لك بونص. فانت ممكن من خلالها انت هتاخدها من هنا تبدأ تسحبها، او ان انت حتى ترجع تبدأ تحولها للحساب بتاعك زي ما قلنا قبل كده من خلال ترانسفير. هتلاقي هنا الكوميشن بتاعك موجود هنا، تبدأ تحوله للبيزك اكاونت وتكتب الرقم بتاعك وتكتب الباسورد وتبدأ تعمل كونفيرم. المسابقة بتاعت النهاردة هتبقى عبارة عن ايه؟ وهي مسابقة لكل الناس اللي هتبدأ تشترك من خلالي في الموقع ده. ان انا هبدأ اختار من كل الناس اللي اشتركت ويبدأ يكتب لي تم في التعليقات، ان انا هبدأ اختار التلاتة دول هبدأ اشحن لهم في حساباتهم كل واحد فيهم حوالي 10 تي ار اكس. وده نوع من انواع الهدية او المسابقة، ده غير المسابقة الاساسية اللي احنا هنبدأ نعلن عنها ان شاء الله. المسابقة دي هتبدأ تنتهي كمان اسبوع، فانا هديكوا فترة اسبوع من خلاله تبدأ اللي يشوف الفيديو يبدأ يرشحه لاكتر ناس ممكنة. تبدأ تعمل لايك، اشتراك في القناة، تبدأ تعمل شير، وتبدأ تتفرج على الفيديو لغاية الاخر وتكتب لي تم في الكومنتات. وساعتها هنبدأ نعمل فيديو اختيار عشوائي من الكومنتات من الناس اللي بدأت تشترك معايا في المسابقة. اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات ربحية جديدة. سلام عليكم.